les filles, j'espère que vous allez bien. Alors, une petite avec une nouvelle vidéo comme vous voyez le titre. Donc, le groupe تاعي plutôt à Facebook. J'ai publié une petite publication comme ça باللي قلت راني فتحت لا فار aux questions. طرحوا لي الأسئلة اللي حبيتوها وأنا بإذن الله نجاوبكم عليها. Donc, n'importe quel سؤال, je les ai notés tous هنايا. وراح نبدا نجاوب ما نطولش باسكو يا بلان دو كيسيون. الوغ كيفاش تعرفتي على زوجك كيفاش تعرفتي عليه سي كوراوني ناس ومن بعد فوالا جا افيك sa famille ses grands-parents ses sœurs وفوالا وخطبني ainsi de suite. alors واش هما احسن ذكرياتك في الجامعه؟ alors il y en a plusieurs c'est que كنا نروحو نفطرو ensemble كي une fois j'avais plus d'essence في la voiture ورحت avec mes copines faire un petit tour le temps اللي يلحق le cours prochain. حبسنا في نص الطريق y a pas d'essence, les pompes à essence ما كانش عندهم le sans-plomb. Bref, mais le souvenir vraiment qui m'a marqué c'était la fin d'année qui on a fait un petit truc à كابيناتنا صغاريت غنا تطبال genre pour se dire au revoir parce que من بعد كل وحده وين راحت. موقف الجامعه اللي صرالك وزعفك دونك كاين مواقف بزاف دونك تاع كي البروف ما يخليكش تدخلي تلحقي غوطار 1 مينوت ولا 2 مينوت. مي الموقف اللي فريمون زعفني سي كو كنت ندير ترو كونفيونس في البنات اللي معايا جوغ مي كوبيني تو وكانت وحده تو الطون تريكو كش بابسل فيهولي لو بوت تاعك شباب سلفيهولي. الوغ اون فوا سلفت لها جوبونس ان بول ولا ان جيلي مع دي بوت كانت ماما كي طلعت لفرنسا جابتهم لي كنت مازال كاع ما تمتعتش بيهم. داتهم ما رضيتهم ليش. ومن بعد كل مره تقول لي لا بروشين فوا نجيبو. ومن بعد كنت بايته عند عمتي راهو في دارنا. من بعد كنت بايته في دارنا راهو عند عمتي تو. وما حتى وين لحقت لا فان داني جوبونس هي عاودت لاني وانا جي يو مون اني وتفارقنا فوالا. ما هو البلد الذي تحلمين بزيارته؟ عندي بلوزيور بيي نحب نفيزيتيهم مي فريمون لو بيي اللي حلم حياتي نروح ليه هو الهند. هل ستكملين حياتك في فرنسا ام تنوين الرجوع يوما ما ولماذا؟ بون هل ستكملين هذه في فرنسا حياتي في فرنسا اون بو با سافوار باسكو ما تقدروش تعرفوا كيما نقولوا المكتوب ولا لو ديستا ربي واش راهم مخبينا. هل تنوين الرجوع يوما ما؟ انا فرانشمون بور اتر اونيت يعني لو كان الزوج تاعي يقول لي من غدوه نولوا للجزائر نولي جي اوكان بروبليم. لماذا؟ لماذا سي كو ما فامي مو مونك ومانيش حابه وليدي يكبر بعيد عليهم على خال وعموم وعمات وجد وجداتو تاع لي دو كوتي. دونك فوالا سي فريمون بور مون فيس باش يكبر قدامهم فوالا. هل ندمتي على زواجك في الغربه؟ بون دوكا هكا كيما راني ما ندمتش مي جاوني دي موما وين ندمت اللي هي الشهور الاولين كيما قدرتش نوالف وسيتي دور وكنت مازال ما نقدرش نحبط على جال لو ريسيبي سي انسي دو سويت. مي ابري جي با دو ريغري. والفتي بعيد على داركم خاصة انك انتي الطفلة الوحيدة عند يماك؟ نو ما والفتش لي بروميي طون سيتي ترو دور. عاود حبط قعدت بريسك ان موا وعاود شبعت دارنا ومن بعد ولات ماما تجي عندي بابا خويا نحبط انايا دونك سافا. وفرنسا كيما نقولوا راهي غير هنا ماشي بعيده. ما هو حلم حياتي؟ حلم حياتي انه نحقق كامل واش راهو في راسي. دونك كاين حاجات ما نقدرش نقولهم باسكو مازال ما بديتش فيهم ومشاريع مازال راني يعني نخمم فيهم. مي دونك حلم حياتي انه نحقق هذا المشروع اللي راهو في راسي. هل تغيرت حياتك بعد الولاده وكيفاش راكي تحافظي على لاطاي تاعك؟ بون حياتي بعد الولاده سي نورمال تغيرت باسكو او ديبي كنت غير الخرجات الدخلات يعني باش نونس روحي كيما نقولوا. مي من بعد مع الولاده نو لو بيبي بارفوا يفي فروا ما لازمش تخرجيه بارفوا شتا. ومن بعد لو طون تاعك كاع تو لو كونساكر في لو بيبي تاعك دونك فوالا تبدلت فيغ لو بوزيتيف سي نورمال ماشي فيغ لو نيجاتيف. وكيفاش راكي تحافظي على لاطاي مانيش نحافظ عليها وراهي بدات تهرب وما قدرتش نحكمها فوالا. هل تغيرت بون سا جي ريبوندي. كيف كانت علاقتك مع زوجك قبل الزواج بحكم انه كل واحد كان في بلاد؟ دونك العلاقه تاعنا سيتي نورمال مي كنا ما نهضروش بزاف اون بارل با ترو باسكو انا كنت خدامه جيتي انسينيونت وهو كان خدام وكان تاني لا ديفيرونس تاع الوقت فايتينا بساعه. دونك الوقت اللي ندخل فيه هنا للدار من بعد نعاون ماما نطيب ومن بعد نتعشى لو طون نجي نهضر معاه جوست كومون سافا فوالا من بعد هو يروح يرقد باسكو غدوه مدا كيصبح نايض. دونك العلاقه تاعنا كانت نورمال وكنت باردون كنت نيفيتي نهضروا بزاف باسكو الهضره بزاف تجيب المشاكل دونك كنا نهضروا نورمال. الوغ ما هي طموحاتك لسنه 2018؟ طموحاتي انه بون يعني كيما يقولوا نكونوا كامل بخير وصحه وعافيه انا لا فامي تاعي لو بيبي تاعي بيان سور وان شاء الله تكون السنه تاع 2018 خير من السنوات اللي جازو نحمد ربي على كل حال. مي ان 2018 راني ناويه ندير حاجه ان شاء الله
ما نقدرش نقول لكم عليها باسكو نخاف ما تصدقش كما يقولوا، مي كونت يسرا لو بون مومون ان شاء الله نقولها لكم. هل تودين متابعة دراستك أم ستوفرين كل حياتك لعائلتك الصغيرة؟ دونك هكا بور المومون باش نروح نخدم سي با بوسيبل باسكو لو بيبي تاعي يعني حابه حتى يكبر ان شاء الله ويدخل يقرا اما في لا كريش ولا لو بريمير باش ان شاء الله بوتيتر جو في بونسي نكمل قرايتي ولا نخدم. مي بور المومون نو. هل تنوين الإقدام على مشروع؟ وي بون مازال ما بديتوش راني جست نخمم. وي. كيفاش هي حياتك في الغربة وكيفاش والفتي؟ حياتي في الغربة نورمال كيما قاع الناس، في الدار نخدم شغلي، قايمة وليدي قايمة راجلي قايمة داري، نخرج ندير لي كورس تاعي، بارفوا نروح ندير شوبينغ ولا ميم سي مانيش راح نشري مي نروح نشوف لي ماغازان كوميم. فوالا يعني ريان دو سبيسيال. وكيفاش والفتي؟ او ديبي ما والفتش سيتي دور حتى وين بدات ماما تطلع لعندي خويا بابا، مي لو طون لي فريمون والفت فيه كي زاد عندي ادم، يعني ولا شغل ما عندكش الوقت بزاف باش تقعدي تطلعي وتحبطي وتخمي وتبكي، دونك راكي طول طون اوكيبي مع لو بيبي تاعك. الوغ ما هو المشروع الذي تفكرين فيه يعني لو كان تسمح لك الفرصه؟ فرانشمون ما جو سي با ما على باليش شنو هو المشروع اكزاكتومون، مي الا كان مشروع يعني راح يكون مشروع خاص بيا، انه يعني نفتح محل خاص بيا ولا سوسيتي خاصه بيا ولا، مي فريمون اكزاكت جو سي با. ما هو الطبق الجزائري المفضل لديك؟ عندي بزاف اطباق مفضله، مي جو في سيتي 3. دونك نحب شيفلور لو شوفلور بالفرنسيه، ونحب زفيطي، مي هذا اون فان دير ماشي الجيروا مي جزائري كوميم، ونحب الكباب. فوالا. ماذا تنصحين الفتيات اللواتي يتقدمن لخطبتهن احد من الخارج؟ يعني واش ننصح البنات اللي راهم سيليباتير وبالك يخطبهم واحد من الخارج؟ دونك واش نقول لكم، يعني لي بارون تاعكم يسخون تري كونطون يعني كي يشوفوكم تزوجتوا مهنيين بوليداتكم، ومن بعد المكتوب كل وحده وين كيما يقولوا وين يديها مكتوبها، اللي راهي في الصحراء اللي راهي في الخارج اللي راهي قاعده في بلادها. دونك اللي حابه فريمون يعني تكون عندها عائله وتكون عائلتها الخاصه وكيما يقولوا تفرح لي بارون تاعها ويكونوا مهنيين من جهتها، جو فوا با علاش لا اكسبت با. سي فري كو لو بروميير طون سا سرا دور باسكو جاست عليا، مي ابري اقسم بالله vous allez pas regretter باسكو مع زيدوا عندكم دراري توالفوا نورمال. فوالا انا هذا سي مون بوين دو فيو، يعني مانيش نفرضوا عليكم. هل العيش والاقامه في فرنسا سهله؟ بون اللي تكون زوجت مع واحد يكون عنده جنسيه فرنسيه ولا عنده الكوارد ولا كيما زوج تاعي يعني سي فاسيل، يا با بروبليم. مي هادوك اللي يحبوا زعما يطلعوا هكا يحرقوا الفيزا ولا يطلعوا حراقه ولا سي با فاسيل باسكو فرنسا هنا كلش بدراهم، دونك لازم تصيبي خدمه، وباش تصيبي خدمه وما يكونوش عندك لي بابي واحد ما يخدمك ميم سي لو ريسيبيسي هذاك ما يخدموكش به، دونك سي با فريمون فاسيل. ابار الا كان عندك زعما كيما يقولوا دبلومك ولا طلعتي كيما يقولوا بكتافك بقدرك، وي هنا وي سي سا فاسيل تسبي خدمه فاسيلمون وتعيشي نورمال. كيفاش اندمجتي في المجتمع الفرنسي؟ فرانشمون والله ما زعما راني نزوخ، مي جي با يو دو بروبليم جو سي با، لازم يعني يسوفي برك يعني تفهمي اللغه تاعهم و فوالا. سينو هنا المجتمع الفرنسي يسون اورغانيزي يعني منظمين والتربيه مربيين، يعني سيتي با دور بور موا. فوالا. كم عمر زوجك؟ شحال في عمرو راجلي؟ je sais pas هاد لا كيسيون ça me dérange pas نقول لاج تاعو، مي je sais pas si ماشي سي بيرسونيل، مي je vois pas نجاوب عليها نورمال يا با سوسي. الى 34 عنده 34 سنه. هل تودين الانجاب encore ça veut dire ام تكتفين بادم؟ c'est un sujet aussi un peu personnel mais je réponds normal. انا كيف فتحت لا فور كيسيون je réponds يعني ما كاش حاجه نخبيها ولا. pour le moment non باسكو ادم مازال صغير، لازم يشبع حنانه تاع لي بارون تاعو، لازم نقدر نلتابه باسكو الا تجيبي بيبي واحد اخر دونك هذا شويه تهم ليه وتلتي شويه بلو بيبي الاخر، وفيو كو يعني وكان ماما قدامي ولا ماما تقدر تشد لي ادم ولا peut-être. Mais pour le moment, non. Mais oui, j'espère, Inch'Allah, je vais avoir, Inch'Allah, d'autres enfants, mais pas tout de suite. وين راهي علجة؟ الوغ هادي سي اون كوبين انسيان وراهي تحوس على اون انسيان كوبين، قالت لي وين راهي علجة ولا علجية ولا جو سي با كل واحد كيفاش يعيط لها. دونك هذه علجة كانت جارتنا من بعد رحلت. الوغ سعيدة نقول لك بلي علجة رحلت وراهم ساكنين في بوفاريك وراهي خدامة في البيار. فوالا.
ما هي اكثر حاجه توحشتيها في الحي تاعك؟ الحاجه اللي توحشتها في الحي تاعي دونك ما نقولكش لو كارتي بريسيزامون باسكو كوم حنا بنات ماشي كيما الولاد يحبطوا يقصروا يدومنوا ايتو. مي انا الحاجه اللي توحشتها انه كي ندخل الخدمه العشيه تجوزي على جارتك فلانه واش راكي صافا من بعد تقول لك روحي تشربي قهوه ومن بعد زيدي. انا ما كيفاش كنت انا عايشه في الجزائر كنت غير ندخل من الخدمه باسكو حنا باطيمه تاعنا اللي كنا ساكنين فيها كانت كاع دار وحده دونك غير ندخل من الخدمه ولا من القرايه تكون ماما مازال ما جاتش. الا كانت ماما في الدار نطلع ديريكت باش نشرب معاها قهوه. الا كانت ماما مازال ما راحتش بلوتو ما دخلتش للدار جوز عند جاره فلانيه كومون صافا ما تشربي معاها قهوه ولا الاخرى ندخل برك نشوفهم ونعاود نخرج. في كاين اللي كانوا بناتها مزوجين وراحوا قعدت وحدها جوز كيما يقولوا تروحي تربي عليها طله تسقسي عليها. هذه سا مو مونك بوكو باسكو هنا في فرنسا كل واحد عايش حياته كل واحد غالق بابو ما كاش الفازيناج. وين كنتي ساكنة؟ في الجزائر قبل ما تطلعي لفرنسا دونك دارنا تاع مي بارون في عين نهجة. ما هو اصلك؟ اصلي ماما الجيرواز متحاوله وبابا من البويره ماشي بويره مي سان بتي فيلاج اسمه العزيزيه دونك شي با لا تعرفوه ولا لا. هل تتبعين حمية غذائية؟ نو ناكل كلش ناكل السكريات ناكل المملحات الزيوتي كلش. هل تمارسين اي نوع من الرياضات؟ نو ما جي با الطون. كان كاين واحد يشد لي ادم جامغي بيان نروح ندير ان بتي فوتينغ كالكو ان اوتر سبور سبيسيال هكا باش الواحد يغاردي لاطاي تاعو مي ما كانش شكون يشدهولي جاني نشوف اغوش باسكو راه قاعده هنايا. ما هو تخصصك في الجامعه اللي درتيه؟ درت ليسونس اونغلي ومن بعد دوزيام تروازيام اني خيرت ميثودز اوف تيتشين والعلم اللسانيات يعني كيفاش هذاك الدبلوم تاعي باش نقري به فوالا. Est-ce qu'un jeune, je raconte n'importe quoi les filles, désolée. Est-ce qu'un jeune couple peut faire une situation en France يعني يدخلوا لو كان زعما un jeune couple يتزوجوا يقدروا يديروا situation في فرنسا. Je pense هاد لا كيستيون تابعه لهذيك تاع اسكو الحياة في فرنسا سهله. دونك انا نقول لكم بلي لو كان كنتي انت قاريه وزوجك قاري وعندكم دبلوم اللي معترف به هنا في فرنسا وي تطلعوا وتصيبوا بيتيت خدمه وهذيك الخدمه تعطيكم ان كونطرا والكونطرا تدفعوها لا بريفكتور يعطيكم اون كارت دو سيجور وتقدروا تعيشوا بيان والحمد لله. مي الا زعما هكاك برك واحد جاي هكاك برك ما عندوش دبلوم سبيسيال ولا داك الدبلوم تاعو فرنسا كاع ما تعترفش به سي دور دونك تجو تقعدوا غير تتمرمدوا باسكو لازم لكم تكروا دار ولي لوايي سي شير سي انتر 500 600 700 اورو وطلع. والخدمه الغيسيبيسي ما يخدموكش بها دونك لازم فريمون تكون عندك اون كارت دو سيجور. وهنايا تخلصوا لي زامبو تخلصوا لاسيورونس دو ميزون لاسيورونس دو في دونك فريمون فرنسا سي دراهم سي لارجون. دونك الا عندكم اون بتيت سوم وراكم حابين تطلعوا وتبداو بها اللهم بارك وي. ولا عندكم هذاك لو ديبلوم وي. مي الا زعما هكاك برك جايين وكما يقولوا على ربي نو سي دور يعني تتمرمدوا تصيبوا روحكم مرميين غير في الزنق الوغ كو في بلادكم راكم لاباس بكم. دونك فوالا انا الزواج اللي جابني هنا ماشي حاجه واحده اخرى فوالا دونك c'était ça les questions اللي طرحوهم لي واني ان شاء الله نكون ما نسيت حتى سؤال باسكو جو لي زي توس نوتي. جيسبر كو هاد لا فيديو تكون عجبتكم. Et si vous voulez ce genre de vidéo كنزيد نفتح لكم encore une fois de questions mais pas tout de suite bien sûr نسيي نديروها chaque 2 mois ولا 3 mois et tout n'hésitez pas à me laisser des commentaires en bas. نبقى لي نقول لكم تهلاو في روحتكم vos parents surtout يعطيكم صحه d'avoir regardé هاد la vidéo et on se voit très bientôt. Salam.